اليوم سوى معاملة مال دراجة. باوعوا الذيل الروتيني، هذا ابو الدراجة واللي اشتروا من عنده الدراجة والصين. باوع الاختام والعمل، ذيل الروتيني باوع، والوكالات وجيرانهم والخيط بدلة العروس. باوع هاي المعاملة بعد، هاي الصفحة الثانية، هذه معاملة مال مركبة فضائية تنطلق. باوع الأختام، وكل ختم من قبل عميد وعقيد بالشرطة. باوع هذا ذيل الروتيني، باوع هاي مركبة فضائية راح تنطلق. هشام راح يركبها، أحد المواطنين المغلوب على أمره، ها راح يركبها ويطير بيها. شوف باوع الأختام والجهد والعزاء، والعراق نصه مزور. شوف هاي معاملة مال دراجة، مو مال تشالنجر، مو مال مثلا زورق يطلع خارج العراق، لا، معاملة مال دراجة. إنا لله وإنا إليه راجعون.